اللهم صل على محمد وال محمد. اليوم الاحد 16/8/2026. حسوني ان شاء الله يوم الاحد اول عملية له، راح تكون ثلاث عمليات، يعني مثل ما قال الدكتور يوسعون عينه، النوب الجفن يربطوه، النوب يزرعون له العين الاصطناعيه، وان شاء الله نرجع شوية شكله احسن من هذا الشكل. اما موضوع خشمه فلازم شوية بعد كم سنة يكبر بالعمر حتى يقدرون يسوون موضوع خشمه. اخوان اهلي ناسي، الطبيب جزاه الله الف خير تنازل عن موضوع اجوره، يبقى بس المركز كل عملية يراد لها 500,000، يعني 1.5 مليون، فاحنا نجمع 2 مليون، مصرفهم روحتهم جايتهم. وهاي باب رزق ابوه، يوم تشتغل يوم عطلانه، كلش تعبانة، هم رزقهم على هاي الستوته اللي مثل ما تشوفوها شلون تعبانة. فالستوته الجديدة سعرها 1.7 مليون، اذا تقدرون نسوي لهم باب رزق ونسوي له عملية عينه، وان شاء الله انتم دائما سباقين ودائما تزرعون الفرحة والابتسامة على هاي الناس اللي لا حول ولا قوة، فمدونا ايدكم وايد الخير ان شاء الله، انتم يد الخير من بعد رب العالمين. خلي نجيب ستوته جديدة لابو حسين، وان شاء الله عملية حسوني الاحد اول عملية جاي، بفضل رب العالمين وبفضل تبرعاتكم، فربي يحفظكم ويوفقكم. لا تنسون حسوني مثل ما تشوفوه، خلي نأمن مستقبله ان شاء الله، ونأمن مستقبل شكله، ونخليه يروح مدرسه ويعيش حياته حاله حال اي طفل. فربي يحفظكم ويوفقكم ببركة محمد وال محمد الطيبين الطاهرين.